السلام عليكم خياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. و la vidéo تاع اليوم تلقاكم مهنيين وباحسن الاحوال يا رب العالمين. اليوم جبت لكم تحلية بزاف هايلة، تجي خفيفة بنينه والاهم صحية، يعني ما داتش فيها السكر يا البنات. اللي ما يحبوش بزاف الحلاوة ننصحكم تجربوها. قعدوا معايا لاخر الفيديو باش تشوفوا الطريقة ان شاء الله. والمكون الاساسي في التحلية تاعنا يا البنات هو التمر. هنا عندي 200 غرام من التمر، ما نضيف عليه زوج كيسان حليب دافي. هنا بالنسبة للحليب يعني الكاس تاعي يرفد 250 مليلتر، درت زوج كيسان معناتها 500 مليلتر يعني نص لتر. درت كامل المكونات كما راكم تشوفوا في ال blender تاعي، وراح نبدا نميكسي يعني حتى يترحى لي مليح التمر. هنا bien sûr البنات اذا لقيتوا النوعية الجيدة هذاك التمر عفوا الرطب من الاحسن، اذا ما كانش يعني ماشي متوفر ديروا اي نوعية لقيتوها، حتى هذاك يعني القاسح تقدروا ديروا بها بما انه يعني راح نرحيوه. هاوليك الخليط اللي نتحصلوا عليه راح نفرغو هكذا في كاسرونه هكذا البنات، نفرغ كامل الخليط. هنا يعني c'est pas la peine يعني تصفيوه، تمر يجي déjà ناكلوه بقشورو كامل، ف يعني ديروه كيما هو. نضيف هنا زوج مغارف كبار من الكاكاو حوالي 25 غرام. نزيد نضيف 4 مغارف كبار من المايزينا. هنا للاسف البنات كي كنت يعني نحط في المايزينا والحليب راح لي المقطع، يعني صراحة كنت نصور finalement كي رحت يعني باش نشوف les vidéos ما لقيتهمش، ما على باليش. المهم درت 4 مغارف كبار مايزينا حوالي 57 غرام مع زوج كيسان حليب. هنا نخلط هكذا بارد في بارد، ونحط الكاسرونه تاعي فوق نار هادية مع التحريك المستمر، يعني لازم تحركوها باش ما يهبطش هذاك المايزينا والكاكاو والقاع الكاسرونه، يعني نقعدوا نحركوا فيها حتى نتحصلوا على كريمة كيما راكم تشوفوا. هذا هو القوام تاعها، ونفرغها في كؤوس. هنا ثانية البنات للاسف راح لي المقطع وين كنت نفرغ في الكريمة في هذه الكؤوس. المهم كيما راكم تشوفوا فرغتها في كؤوس وزينتها بشوية كاكاو من الفوق، حبه هكذا تاع التمر مع حبه جوز في الوسط. يعني هنا التزيين اختياري البنات، كل وحده وطريقه التزيين تاعها. المهم هاي ليك التحلية تاعنا بعد ما بردت، يعني واش نقول لكم روعه روعه. نتمنى تجربوها وتبارطاجيوها مع حباباتكم مع العائلة. واللي زارت القناة لاول مرة نقول لك حبيبتي ما تنسيش تضغطي على زر الاشتراك وتفعلي الجرس هكذا باش يوصلك كامل الوصفات ان شاء الله. الى هنا ناتي الى نهاية الفيديو تاع اليوم، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ومع السلامة.